أهل البلد كل عام وانتم بألف خير ينعاد عليكم في هدايا البلد. بتمنى لجميع أهل البلد عامة كل عام وانتم بخير، وإن شاء الله هذا العيد ينعاد على الجميع بالمناسبات السعيدة والطيبة، واللي مع عياد هذه السنة احنا بنتأمل له انه يكون فرحة للسنة الجاي ويعيدوا احسن من هذا العيد. وللشباب حبوا وديروا بالكم حبايبي من المفرقعات واتعاملوا مع بعض، وكل عام وانتم بخير.